ابو الخل، انت عم تتكلم من الاحلام. انت هذا السعر اللي انت حاطه للسيرفيس اللي المفروض انا اسعرها، هذا السعر مستحيل المريض يدفع لي اياه. ليش؟ لانه والله انا هذا السعر اللي دارج بالماركت، وانا ما بقدر اطلع عن الاسعار اللي موجودة بالماركت. هذا الشيء اللي بيحكي لي اياه اول شخص مباشرة اول ما يدخل معي ب 101 تريننج، وباخده من ايده وبقول له اول شيء لازم تضبطه هو تسعيرة المنتج اللي انت عم تحكي فيه. لانه في كثير من الاخطاء التسعيرية للمنتجات او السيرفيس اللي انت بتقدمها لمرضاك في الماركت بليس، بتخلي الناس تشوفك بنظرة محددة بالسعر اللي انت حطيته. وهون رح نتكلم بهذا المقطع شو هي المشاكل اللي بتظهر بسبب التسعير وكيف ممكن نتغلب على هذه المشاكل. بس قبل ما نروح، اسمي خالد قصاب، انا ميديكال بزنس كوتش. اذا ما كنت اشتركت بقناتي لهلا فانا متاكد انه انت رح يفوتك كثير صراحه، لانه هذه القناه ان شاء الله رح توصل لل100,000. هلا بلشنا نوصل على طريق ال100,000، وبعد فتره ان شاء الله يومين ثلاثه بتصير مليون. فانت رح تكون واحد من هذول المليون، وبيهمني كثير اني لو غيرت شخص واحد من خلال هذا المحتوى او غيرت له فكره لحتى غير السيرفيس والمستوى اللي هو عم يشتغل فيه، بكون نجحت وانت واحد منهم. ويلا تعال. My patients are cheap. My patients ما بيدفعوا لي. هذا objection من كتير من الدكاترة، بيخافوا انه يقدموا سيرفيس او منتج ببريميوم ليفل، بمستوى عالي يليق بمرضاهم اللي هن جايين لعنهم. رح اقول لك ليش اجى هذا الاعتراض. لانه هذا الاعتراض اساسا مو من المريض، هذا الاعتراض نتج بسببك انت. نحن بالميديكال فيلد تعلمنا أمر مهم جدا. لما بيجينا على العيادة حدا بمرض وعنده عرض لهذا المرض، لابد أنه نحن نبحث عن الأسباب اللي سببت هذا العرض. صح ولا لا؟ هز لي براسك وقل لي صح. هون لابد انه نحن نبحث عن السبب اللي سبب هذا الاعتراض، اللي هو your price is expensive. سعرك غالي، سعرك مبالغ فيه، سعرك انت ليش اغلى من غيرك، انت شو اللي بيميزك عن غيرك، انت كذا وانت كذا. وببلشوا سلخ فيك، بتنزل بوست على الانستغرام وببلشوا الناس سلخ فيك. اساسا من اول غلط بينعمل على السوشيال ميديا انك تعرض سعر الخدمة تبعك. هذا اول غلط بيغلطوه ما يسمى ميديكال انتربرونيرز او الدكاتره اللي موجودين، اللي حاطين الناس يلا بزق ولزق وحط ويلا حط على السوشيال ميديا. اول غلط هو انك تحط السعر. ليش؟ لانه هذا الامر بيخلي الناس تقارن سعرك بسعر الناس، فهو مو شايف الفاليو اللي انت عم تقدمه، ولا شايف شيء مميز بالشيء اللي انت عم تقدمه مقارنه مع غيرك من الناس. ومن هون بصير يقارن سعرك بسعر غيرك وبيقول لك لقيت برا ارخص. هذه اول كلمه، وكلمه مزعجه جدا بالنسبه للدكاتره. طيب بتيجي انت عشان تحل هذا الموضوع بتيجي بتعمل عروض، بتعمل اوفرز، فبتنزل من السعر، فبتكسر السعر. يلا تعالوا انا بعمل لكم ابتسامه هوليوود ب 300 دينار، وبعمل لكم سن ذهب ب 20 دينار، وبعمل لكم مضاد طيران ب 50 دينار. وبالنهايه الناس عم تقارن سعرك بسعر غيرك، لسه ما شاف الفاليو اللي انت بتقدمها. وليش؟ لانه هو اساسا المشكله مو عنده، المشكله مو عنده، هو ما راح يجي ينقب ويبحث انه انت شو في عندك فاليو. المشكله عندك انت، لانك انت ما عرضت الفاليو اللي عندك والاوتكم اللي بده يحصل عليه المريض. ومن هون اجاك الاعتراض انه your price is expensive، وبتجي انت بتقول my patients are cheap. نقطة مهمة جدا رح نتكلم فيها. It's not the thing, it's the things that sell the thing. معنى هذا الكلام شرحته بفيديوهات سابقة، انه مو هي الخدمة او المنتج اللي انت بتقدمه، نوعية المواد او الخدمات اللي انت بتقدمها، شو هي الكرايتيريا الفابس اللي رح يحصل عليها المريض. لا يا حبيبي، شو هي الاشياء اللي حواليها اللي انت احطت فيها من كونتنت صحيح، من اد فاليو للماركت، من ريزلتس انت عم تقدمها، من اوت كم بيحصل عليه مريضك قبل ما يشوف الثينج، الخدمة اللي انت عم تقدمها. مهمتك انت انه توصل لمريضك انه انا صاحب الحل اللي راح اقدر اقدم لك الحل اللي انت عم تطمح اليه. وهذه بيسموها outcome driven content. outcome driven content هي عبارة عن concept لكونتنت يعطي بيشنت تبعك امبريشن انه انت ممكن تحل له مشكلته. هذا جواب للسؤال اللي بمخ عميلك.
انه هل هذا الدكتور ممكن يلاقي لي حل مشكلتي؟ فانت بتعرض له outcome driven content. هذا الكونتنت رح يجاوبه على اسئلته ويعطيه شعور بالراحة والثقة، ورح يجي لعندك على العيادة. وصدقني وقتها اذا شاف الفاليو لا رح يناقشك ولا رح يسألك على السعر، لانه بالنهاية صحته بتسوى ذهب، ما رح يفاوض عليها، ما رح يروح للناس ارخص. تخيل بالماركت بليس واحد طبيب عيون واجا عمل اعلان، تعال اعمل لك ليزر بالعين اليمين وبعطيك العين اليسار ببلاش، بالله بتروح لعنده؟ والله العظيم بتكون مجنون اذا رحت، لانه هون بيكون هو مجنون واللي راح لعنده مجنون اكثر منه. ليش؟ لانه ما في مفاوضة على الصحة. هذا اغلى ما تملك، اغلى شيء عندك، راس مالك هو صحتك. health is wealth. صحتك هي ثروتك، هي اللي رح تمشيك، وهي اللي بفضل الله سبحانه وتعالى ربنا رزقك فيها لحتى تكمل فيها مسيرتك. هون نقطة تانية واللي هي don't focus on the material. بيطلع دكاترة مثل دكاترة اسنان دانتست، بشتغل مع بعضهم أنا، بطلع بيعرض على السوشيال ميديا والله هذا اللاب اللي نحن عاملينه، هذه الماتيريال اللايرينج استراتيجي اللي بنستخدمها بتركيب السن، هذه المادة واخدينها من هذا الفندور، هذه المادة بريليانت، الرو ماتيريال تبعتنا بتاخذ العقل. المريض ما بيهمه هذا الكلام. انت لما عم تخاطب الناس بالكونتنت اللي عندك، عم تخاطب اند يوزر، بيهمه امر واحد، هل انت بتحل له مشكلته؟ وهذه المشكلة ما يكون في وراها مشاكل ثانية. يعني بيهمه outcome driven مثل ما تكلمنا بالنقطة السابقة، وبيهمه تنحل مشكلته ويكون durability، تكون هذه المشكلة او الماتيريال اللي انت عم تستخدمها whatever كانت الماتيريال تكون durable بالنسبة له، تطول معه أطول فترة ممكنة من غير مشاكل، من غير مينتننس، من غير ما يرجع مرة تانية. لأنه حتى لو أخذ أي نوع من السيرفيس والسيرفيس هذه عملت له مشاكل، رح تنغص حياته ورح تنغص حياتك أنت كمان. وهون في نقطة تانية كمان، إذا أنت ركزت على الماتيريال عزيزي الدكتور، الماتيريال اللي حضرتك عم تستخدمها ومفكر أنك أنت عم تستخدم هذه الماتيريال من براندات، كل العيادات اللي بتقدم نفس الليفل اللي أنت بتقدمه بتستخدم نفس الماتيريال. فما في شيء مميز، ما في شيء مميز اطلع والله انا بقول لهم والله بستخدم الحشوه بالمكان الفلاني، ولا بستخدم القالب من المكان الفلاني، ولا بستخدم الطريقه الفلانيه، لانه بالنهايه كل الناس بتستخدم نفس الماتيريال. بالكويت احمل حالك اليوم وروح على الجمعيه الطبيه وادخل على هذا الشاب اللي جنب الجمعيه الطبيه وقول له اعطيني انسترومنت تبع الجراحه. كل الدكاتره بتشتري نفس الانسترومنت، كل الدكاتره بتشتري نفس المواد من نفس الفندور على اختلاف المستويات. بس هل كل الدكاترة بتطلع نفس النتائج؟ هل كل الدكاترة بتعطي البيشنت نفس الاوتكم اللي هو عم يدور عليه؟ الجواب عندك. نقطة كمان جينا لها مهمة جدا واللي هي cost of inaction versus ROI. شو معنى الكلام؟ cost of inaction لما تبين لعميلك شو هي التكلفة اللي انت اليوم لو ما اخذت اكشن انك تحل هذه المشكلة رح تكون تكلفتها أعلى بالمستقبل، رح تكون خسارتك أكبر بالمستقبل، رح يكون في عندك مشكلة في المستقبل. فأنت لما عزيزي المريض، لما بتقول لمريضك عزيزي المريض، إذا أنت أخذت القرار اليوم واشتغلنا سوا وإن شاء الله عملنا هذه السيرفيس لإلك، أول فائدة رح تحصل عليها إنه وقفت المشكلة إنه تزيد بالنسبة لإلك، وثاني فائدة إنه وقفت خسائرك من تجربة منتجات رخيصة ممكن تكون موجودة بالماركت، وثالث فائدة ورابع فائدة تبين لعميلك بالضبط شو هي الكوست اوف ان اكشن، لانه اتس اندينايبل، ما راح يقدر ينكرها. هذه الكوست اوف ان اكشن بالنسبة للعميل هذه عبارة عن بين، عن فيلينجز موجودة عنده ما راح يقدر ينكرها. مجرد ما عملت له هايلايت عليها وضغطت عليها راح يطلع الألم اللي عنده. اما اذا قعدت تبيع عميلك ROI Return on Investment وتقول له والله اذا انت اشتغلت معي راح تحصل على كذا، والله اذا انت اشتغلت معي انا راح ارفعك للسماء، والله اذا انت اشتغلت معي راح تصير تمشي طيران، والله انت اذا هذه عبارة عن وعود، وهذه الوعود بسبب كثرة تعرض المرضى لكثير من الوعود الفيك بروميسز ما عاد عندهم ثقة اساسا بالوعود. فلما بدك تجي تبيع مريضك لحتى تهرب انه my patients are cheap، بيعهم cost of inaction not ROI.
وهون نقطة أخيرة بالنسبة للرد على اعتراضات السعر، واللي هي السوشيال بروف. ولكن السوشيال بروف في إلها سمارت واي هاو تو هاندل ات، هاو تو ورك وذ ات. كيف أنت تطلب من عميلك تستمونيال. العميل الراضي رح يلف ويحكي عنك، والعميل الراضي رح تبين مصداقيته. ما تعمل مسلسلات وتعمل تمثيليات واو وما بعرف إيش، وعملت عند الدكتور الفلاني والله هذا الدكتور روحوا لعنده. بينت فيك. اشتغلت مع واحد من الدكاترة التجميل بالزمانات، كان يجيب موديل ويمسكها لافتة وتصير تلف يمين ويسار على الكاميرا، والله شوفوا هذا الدكتور شو عمل لي وشوفوا. وبالأخير انكشف وعرفوا انه هذه موديلز عم يجيبها لحتى يلعب بعقول البنات، لحتى البنات تجي تعمل عنده عمليات تجميل، وصار براند للأسف. وهون في مشكلة بالمصداقية. مهما استمر هذا الدكتور في يوم من الأيام رح يوقع، ووقع مو شماتة. ولكن هذا الأمر مهم، المصداقية لما تقدمها لمرضاك، لما تقدم تستمونيال سوشيال بروف للناس، تقدم هذه السوشيال بروف بمصداقية، الناس تكون عم تتحدث من قلبها. دكتورة تانية كانت تفوت المريض لعندها على العيادة، والمريض قاعد، ترفع الأسنان وترفع الكاميرا بوش المريض، يلا شو حاسس، شو مسوي، شو ما بعرف ايش. احرجت المريض وصار يتصبب عرق. وفي ناس ما بتحب تنعرض حالاتها على السوشيال ميديا، وفي ناس ما بتحب تتكلم اساسا. طيب جزاك الله خير، انت قدمت لي سيرفيس، انا مو ضروري اتكلم. هذول المرضى لابد انه نتعامل معاهم بذكاء. ولما بدنا نعرض تستمونيال للناس، نعرض تستمونيال يكون فيها مصداقية لحتى الناس تصدق الكلام اللي نحن عم نحكيه بالميديكال فيلد. وهلا وصلنا لنهاية هذا المقطع. عندي كتير من الاستراتيجيز وكتير من الأمور اللي ما بقدر أساساً أني أحصرها بدقائق معدودة بمقاطع على اليوتيوب أو الفيسبوك أو الانستغرام على مختلف البلاتفورمز. ولكن هدفي من نشر هذه الاستراتيجيز أني أقول لك أنه في أمور لابد أنه نسلط الضوء عليها لحتى نعرف نقدم السيرفيس تبعتنا بطريقة صحيحة تليق فينا كدكاترة وتليق بالمرضى اللي هن عم يدوروا على هذه الخدمة. أنا خالد قصاب، ميديكال بزنس كوتش، وهذه قناتي الرسمية. إذا ما اشتركت هلأ فصدقني راح يفوتك كتير. وإذا حابب إنه نحن نشوف إمكانية تعامل بالنسبة لنا لحتى نشوف كيف نطور الشيء اللي موجود عندك، هذا الأسيت نستخدمه تو اوبتمايز هذا الأسيت، تو ماكسمايز الفائدة من هذا الأسيت اللي موجود عندك، هي مهاراتك، عيادتك، فريق عملك. دايف ديب من خلال كول مع فريق عملي، معي أنا شخصيا، لحتى نشوف كلير فيجن وين أنت اليوم وين حابب توصل بكرة بإذن الله سبحانه وتعالى. والآفاق مفتوحة للجميع، وهي It's one life، راح تعيش حياة واحدة بس، فخلينا نعيشها صح. تحياتي.